ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تغطلتي مربات فنقل إير ميديا كمي تحضروا كامبالا يغواندا كابدر كاب ستوديونا عزوز سلام تانا نباق ميبتا نلوم قدام 14 سنة زبالكو بقدام هاي تحس مربات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كورا تغطلتي بتي كداماي نوريا قداس زعبا نفلم مستا زيرقاتن تناوط انزلا إيتيوبيا زت تحاجو خينو تمالي أماسيو فانو ننوح وانات مدلات كايدو اللوز قني متنسف في حمد كعتات قبل على سرايت مكل خال نايتا هجر كمزا كايدا حبريتاتات وطين تزرقحون يركبالو فانو بت تمالي زكايدو متنسف في حمد كعتاتن زتو هادن قبل على سرايت مكل خال نايتا هجر عبيتي كساراتاتن سعراتاتن كم زورده مراقبيتات نايكل الامحرا سفيح جناتاتن تبصاباتن حجان يوتالوا لسان سرعات بالتقنا زخونه ايتي فورم ابيتيو بزحات ساعبتي زلون نتفانو اكايدو مزركب زلو متن سفيح متكعتات اب جناتاتو غليصون تقيسون يركبالو عطقات فانو نزحالفك لتاوارح كم زعينت متكعتات كي كايدو دحر مسنحهم اتغا كايدو تصنحو مدلوات ملو بملو فتش مومن زاجي مومن تمالي معبلاوي متكعتات قبل على سرايت فدرال نايمنس إثيوبيا أكايدوم زركب زلو إذا تجميرو زركب زلو متكعتات نزقطلو أوارح كقطل مخانون عطقات فانو أوق عوي مربب حبريتهم تغيشو من قليجو من يركب لو مكل خالق نايمنس إثيوبيا أب كل الامحراتيو زركب زلو كبت سعرتات الناتسكميو زركب زلو كم بعل برهانو جلاز أمسلو وتهدروين أزستي نايت هاجر مكل خال نايت هاجر بتكنولوجين أتواراتن أبدل على أرزم بقعتن يركب الله يبلو أبدل وان عطوات فانو بفوكوستي بريتات راي أبرقاتاتن قطراتن كتماتاتن نايكل الامحرا نمكل خال نايمنكس إثيوبيا كم زعينت عبيت سعرتات النورد اليوم زركب زلو أبدل حلف سلسة سومنات راي للعشر تربعة وتهدروين أزستي نايسرعات بلتقنا قل بولانتوم قلخا أبي أحمد كاب سلطان أباري رومي مكل خال نايت هاجر هاقوافات تفتيرو يركب كم زلون مستا هاجر كربت زلون تنتي إنا قلت يوم زركب زلو إثيوبيا أب كرانا من قدي وريقات ركب إزفان حجي جمير وزركب زلو مت أنا سفي حمد كعتات أب تهاجر نزنبر محبركو تواهم بوليتيكا ونكنتات مليسو نابزغف نابزو أسن من قدي كمورحك نعزبنا كبرى تغطاتلتي نابتي كالعين ريو قداس زعبا نسجر أبزك النيات بسفيح نريون نعزوبون كم دلنا سب سلطان سرعات بلتقنا نام الراقبيتات ممتا نهزبن منجستن إيرترا بناي محبراوي مراقبيتات كينات أمرو نمنوات سرح إلهم تتحيزون ما يمزركب زلو سب سلطان نايت هاجر نام الراقبيتات أبزمتلوان سم إيرتران منجست إيرتران شعبيان كيبلو فوتهم أيكون اللومنيو أبزو قداي أبكر ما جنبار تسليفو نزمتتات زكايد زلو حلقة ستاف نايت هاجر برهانو جلايو برهانو جلا مصبايتو وكلت هزبي نايت هاجر نزقرب اللو حطوتاتن زهبو مدارتاتن منجسان مراقبتات نايتيبيا تمال أماسيان نتي فيديوتات زرقحن أو يركب اللو برهانو جلا كم قدمو كعافرن نحد حدود زواقع حبريتا كهب تعزيمنا لنا برهانو جلا أبت تمال زت زرقح فيديوتات تزاريب وزركب زلو حدا كابتي زقرم كنتات بحرن أفدق بحرن بحيلي زمن تلنان زوسدلنان أكاليلن بحمقنا إنا كسيرنا يكبليو برهانو جلات سميعو زركب زول هزبي إرترا نسالة عمتات مريرن دماون كالسي بمكياد هاغورون ريمون دوباتن كوحس أيتجمن أب إرترا أتيوم أنتار إرتران منجستي إرتران هزبي إرتران زك ألوسوز نبرو سرعاتات إثيوبيا ملو بملو سعراتهم تقول بيهم كاب إرترانا كوغوحافهم كترغن برهانو جلا نزي تاريخ زيفل طودي خوين زبل نفوحاتاتي أي سأنن يخون بايتو كلت هزبي إثيوبيا أوز نبرون اتبرهانو جلا زارب وز نبر الزرباتات بتأمنا خكاتاتلو إنا تعزيمنا هاجر كم هاجر سبسلطان كم سبسلطان أو هلفتان تداوديكا كم زعينت كنتاتيو أو حانت هاجر زقاتم برهانو جلا تماريخو سبز قبور الشعبية بمرساعيو كم زعينت زرباتات كزارب نعزبو زلنا أيناي حمقيو نمنجسي إثيوبيا نسرعات نايت هاجرن كاب إيرترا تراريغو سعيرون تدايلنا حيلن بقعتن هزب إيرتران مريحنة هزباو جنبارن ترايو نمجزات إثيوبيا كاب إيرترانا ملو بملو حاتيون بريزون
كتوكيلو إيرترانخا لالاونتان دباتان وحستي كتكون كيلا نزحلفة لعلى 3 عمتاتون نيرتران منكس إيرتران فتنتات تخايدو حزب إيرترا حجون لالاونتو خكالاخل فوتهم أيتقمون برهانو جلا نزناي تحي كتري حقتهاتن حقيق زخونة تاريخن بمرسعيو كمزيلو كزارب نعزبو زلنا كاب حدا بيشاتن بمستن زدن ززسب نتبايو مغلطيتات سلازخونغن بوزوح زغرما يكونن بتوساقي برهانو جلا نبحري نمنغستي إيرترا نتقموليلنا زرباتاتن حطوتاتن أقربنا لمينا منغستي إيرترا جن نتزقربنا طلبات كقبولو أيكالن بحري نبينيو كتقمولو زدلي إذا منغستي إيرترا حيزو زركب زل حسابك قبول أيكونن كبليو برهانو جلا نبحرن تتقامنت بحرن زملكت كم زعينت مدرتات أسمعو زركب زلو بتوساقي برهانو جلا كونتات إثيوبيا وشت أو كونتاتا كيرجا نابكال قداي تهجر كتأمت لزيتغل وشت أو كونتات إثيوبيا نمزراق مستمع بتهجر زركب زلو عتقاتن هزبتاتن بمتحببار قرباب تهجراتن تاريخان تلات إثيوبيا أو شي إثيوبيا عبيت سرحتي سرحة كم زلوا تأمينو يركبالو برهانو جلا بتوساقي بوغن تجراي نتزح على فكينات زيت مهارو مرحت حجون كينات كبجوسو مدلوات يكايدلو بوغن كل تجرايون تأجمعت لنا إيرترا خابز قداي تربشن الله كبل نزازيتاتو نبايتو كل تهزبي نايت هاجر أسمعو يركبالو زكنتات زر إن حد حكي انت دهاليو سرعات بالتقنا أبزل على نوتن عجرجرن ساتيمي زركب زلو أبتهاجر تفتيرو زركب زلو وشت أو كنتاتن كينات حد أبكلات أمحران أورمون زلو ناب إيرتران منكسي إيرتران نملقابيو برهانو جلا كنجيلو كمدر زسمع زلو لعلك 3 مليون زبتح سراويت نهانتالنا سراويتنا عدكن سنكن كال استرفو نقرات مسمالانا ناب بحرن أفدق بحرن قزنا كنو قامتنا كبلون أب موداتا مدرتاتو تسمع له إذن كال إن أب قمت متاو برهانو جلا أب زحل فكرنيات ذهبوا مدرتات انت تعذيبك سرعات بالتقنا بتقللو أب زخف إن أب زلعلن ترزن عقل تبتن وديقو يركبكم زلقا كابزو قدين كابزو نقراتن كتردات خل برهانو جلا يزارب أي زارب بزيه قدس نبحرن أفدق بحرن زملكت كونتات أبايتا زغير كنت أب كوننات يلن سرعات بالتقنا لعل زخونة كالقزي وشت أو كونتاتو حميسو ويو زركب زلو بزي كاتي واتهادراون بوليتيكاون كونتات أبتهاجر نجيسو زركب زلو محبرة قطباوي كونتات حدا كابتي نسرعات بالتقنا كسوغرو أتأجي موزر كبزلو زعابي بدهو كويني زركب كابلك حتى أكلات إثيوبيا زرخبتو ناي بليونات دولارات حجز أبايتا زخونة يكون لوتي كم تايكالن إزخا نات سرعات حدا كابتي نوتي زفتر الله كنتات إثيوبيا بغطواوي محبراوي بوليتيكاوي كنتات تحميسون تناويتون يركب الله أبزلوان سبسلطان ناي زهاجر چينكاتهم أبكن زعينت مرخبيتات ممتا انتوتو زجر ما يكونن ناي برهانو جلا نقرات جن كي جرمنا ايترفن قال فيديوتات ناباهم كبولان كتاتلو كذاناو ترجمونو ويس من هونو علاقم بتام بتقطنا በጣም ጥናት የሚያስፈልገው ቀጠና ነው። ስለዚህ የባህር ደህንነት ስጋት በከፍተኛ ደረጃ አለ። እንዳልኩት ከየብስም ወደ ባህር ይላል፣ ከባህርም ወደ የብስ ይወጣል። ዝም ብለን ነጥለን የምናየው የደህንነት ስጋት አይደለም፣ አንድ ላይ የሚታይ ነው። አንድ ላይ ሲታይ ደግሞ ቀጠናው ችግር አለበት። የሶማሌ ጉዳይ ታውቃላችሁ። እዛ አይሲስ አለ፣ አልሸባብ አለ። ሶማሊያ ማለት ደግሞ ኢንዲያን ኦሽን አፋፍ ላይ ያለ ነው። ችግር አለ። ከማዶም ችግር አለ፣ ከባህሩ ማዶም ችግር አለ። ባለፈው አመት በተለይ በስፋት የባህር እንቅስቃሴው የመደነቃቀፍ ችግር አጋጥሞታል። እሱ ብቻ ሳይሆን በቀጠናው በጥባጭ ገዢዎችም አሉ የሚበጠብጡ ሁልጊዜ ጦር የሚሰብቁ ልማትና ኢንቴግሬሽን የማያውቁ ሙያ የሚመስላቸው ግጭት የሆነላቸው መሪዎችም አሉ።
ይሄን ቀጠና ደህንነት በባህርም በየብስም ለማረጋጋት እኛ ተባብረን ለመስራት ዝግጁ ነን። ተባብረን ለመስራት ዝግጁ ነን። የመንግስታችን የውጭ ደህንነት ፖሊሲ እሱን ነው የሚያመለክተው፣ በተለይም ከጎረቤት ሀገሮች ጋር በተፈጥሮም እኛ አስተባባሪዎች ነው መሆን ያለብን። ትልቅ ሀገር፣ ብዙ ህዝብ፣ ጥንታዊ መንግስት ያለበት ሀገር ስለሆነ መተባበር ማስተባበር ነው እንጂ ሌላ ፍላጎት የለንም እና የትብብር በጣም ቅድሚያ የምንሰጠው ነገር ነው። ከዚህ ተነስተን በተደጋጋሚ ለመተባበር ብዙዎችን ጋብዘናል። ኤርትራ ሳይቀር ጋብዘናል። አብረን እንስራ ብለናል። ባህር ለሁላችን ይሁን ብለናል። የ20 ዓመት ፍጥጫ ይቁም ብሎ መንግስታችን የነበረውን ቁርሾ በመፍታት ወደ ልማት፣ ወደ ኢንቴግሬሽን፣ ወደ ጋራ ተጠቃሚነት፣ ወደ አብሮ መበልጸግ እንድንገባ ኤርትራውያን የሚጠቀሙት ጥቅም ካለ ከኢትዮጵያ እንዲጠቀሙ ኢትዮጵያም ከኤርትራ እንድትጠቀም በጣም ሰፊ ስራ ተለፍቷል። በጣም ባልተለመደ መንገድ የኤርትራና የኢትዮጵያን ግንኙነት ለመፍታት መንግስታችን ረጅም ርቀት ሄደዋል። ግን አልተሳካም። አብረን እንጠቀም ነው እንጂ የባህር በር ይዤ እናንተን እንደፈለኩ ላርጋችሁ የሚል አስተሳሰብ ስላለ አይ እንደዛ ሳይሆን በጋራ እኩልነት ነው፣ በጋራ ተጠቃሚነት ነው እንጂ የሆነ ቁልፍ መሳሪያ ይዘህ በቁልፍ መሳሪያ ይሄን ሁሉ ማህበረሰብ ለማሽከርከር መሞከር ልክ አይደለም የሚል ነገር ሲመጣ አሁን ኩርፋያ መጥቷል። መወራጨት አለ። ስለዚህ በጣም አስቸጋሪ የነበረ የኤርትራ ነው። የኤርትራ ጋር እንኳን ለመስራት ሰፊ ስራና ልፋት ተለፍቶ ጥሩ የሚመስል ነገር ከመጣ በኋላ ያ ወደ ኋላ ተመልሷል። ክቡራት ተከታተልቲ ፈንቅል ኤር ሚድያ ንሎም አዳልይ ዝነበርኩ ቀዳማይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተሉ ጨናሕኩም ዝመስል ነይሩ። ኣብ ናይ ምሸት ብካልእ መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኽ መዓልቲ ደቅሬም ፈንቅል ኤር ሚድያ